السلام عليكم، أهلا وسهلا فيك في الدرس التاسع والأخير من سلسلة تعلم أساسيات السكتشب. في الدروس الثمانية السابقة تعلمنا أهم الأدوات والأوامر الأساسية، التبس والتريكس، الشورت كاتس وطرق العمل، الإكسبورت والإمبورت من وإلى السوفت وير والأنيميشن والسينز وغيرها. في هذا التوتوريال بنتكلم عن البلجنز أو الإكستنشن اللي ممكن نحملها ونثبتها مع سكتشب. الشيء المهم اللي تعرفه إنها من اسمها هي ما هي built in في السوفت وير، يعني في طرف ثالث من مطورين ومبرمجين بيصممونها وينزلونها المستخدمين السكتشب عشان يستفيدوا منها. وبنتعلم في هذا التوتوريال 3 طرق مختلفة لتثبيت أو تنصيب هذه البلجنز أو الإكستنشن في السوفت وير. في منها بفلوس يعني مقابل مادي وبعضها مجاني، أما وظائفها متعددة ومختلفة. في منها للرندر والإيدجز والسكيل، سايت أناليسيس، سكن وكيرفز وفيجيتيشن من بلانت وجراس أو تريز وبوشبل وأوفست وغيرها من التولز. حطيت لكم في وصف الفيديو مجموعة من الاكستنشنز المهمة واللي أشوفها أساسية. هنا بس بعطيك تنبيه أو أعتبرها نصيحة إنه مو كل فيديو أو بلوج بوست تشوف فيه أهم الاكستنشنز أو البلجنز تروح تنزلها كلها، حتى اللي أنا حطيتهم في وصف الفيديو مو شرط إنك تحتاجهم. اتبع المينيماليست أبروتش، لو أثار إعجابك أي اكستنشن وحسيت إنك تحتاجه عادي نزله فترة، خليه عندك، استخدمه وجربه. لو لاحظت إنك ما بتستخدمه خلال مدة معينة روح وسوي له ان انستول. لا تثقل على جهازك وعلى السوفت وير بأشياء أنت أصلا ما بتستخدمها. في نهاية هذا التوتوريال بشارك معاكم مصدرين جدا مهمين لتعلم السكتشب، واحد مجاني ومرة جيد والثاني بفلوس. خلونا ننتقل لسكتشب ونشوف طرق تثبيت أو تنصيب هذه الاكستنشنز. أول وأسهل طريقة لتحميل هذا الاكستنشن على سكتشب من سكتشب اكستنشن ويرهاوس. نروح لها من قائمة ويندوز ونختار اكستنشن ويرهاوس. بيفتح لنا هنا هذا الاكستنشن ويرهاوس. من هنا بس تسجل يكون عندك ماي داونلود والسيتنجز. بعدها بتشوف كل الاكستنشن المتاحة عندك. هنا اسم الاكستنشن، شو صورة معبرة عن الاكستنشن أو وظيفتها. هنا بريف عن هذا الاكستنشن، عدد الفيوز أو المستخدمين، وهنا هل هي مجانية أو بفلوس. لما تنزل هنا أهم أو توب ديفلوبر، بعدها تقدر من هنا تغير اللغة. وبعدها بتشوف فوق هنا في فلتر، أول واحدة all categories، وبعدها بتشوف الفلترز المختلفة، يعني هل تبغى شيء للرندرينج أو extension للسكيدولينج أو الاركيتكتشر أو الريبورتينج، interior design وغيرها. مثلا خلونا نختار الاركيتكتشر. من هنا ترجع للصفحة الأساسية ومن هنا تروح بين الصفحات. بعد كذا بتكون هذه كل الاكستنشن اللي عليها تاج الاركيتكتشر. من هنا تغير هل هو تبغاها من low to high كبرايس أو من نيو تو اولد أو العكس، ومن هنا ترتبها من الأعلى أو للأسفل. بعدها نفس الشيء، هنا اسم الاكستنشن وصورة بريف عنها، الفيوز وسعرها. وكل هذا الاكستنشن كل واحدة لها وظيفة مختلفة، في منها للوولز، للستيرز، يعني عندك عدد لا محدود من الاكستنشن. لو مثلا جينا ضغطنا على واحدة منهم بنشوف هنا اسم الاكستنشن، وبعدين هنا هذه التاجز اللي محطوطة تحتها. هنا الويب سايت تقريبا للمطور، هل هي فري أو لها يعني مبلغ مادي، الفيرجن تشتغل على أي فيرجن من سكتشب، وهنا هل هي للماك والويندوز أو لا، وبعدها اللغات المتاحة فيها، وهنا عن المطور والاكستنشنز الثانية لنفس المطور لو تبغاه. وهنا في فيديو، أحيانا يكون في صور. تضغط على install، بيقول لك do you want to install، تقول له yes. بتطلع لك هذه التولز مباشرة. لو ما طلعت لك من هنا مباشرة ممكن تكون من هذه، تضغط بس رايت كليك على التول بار، ممكن تكون من هنا، أو إنه تكون هي disable. كيف نسوي لها able و disable؟ تروح من قائمة ويندوز و extension manager. بعد كذا من هنا تتحكم في كل الاكستنشنز اللي موجودة عندك، اسم الاكستنشن والاوثر او الديفلوبر، ومن هنا تسوي لها يا enable او disable. وهنا لو في شيء تبغى تسوي له uninstall او تحديث. لو غيرت اي تغيير
مثلا تحط apply change فبيتغير عندك. تبغى تحطه من التولز تقدر تحطها هنا أو تقدر تحطها هنا، لو ما تبغاها بس سكرها. وهذه الطريقة الأولى والأسهل. الطريقة الثانية اللي ممكن تحمل منها الإكستنشن باستخدام هذا الويب سايت اسمه سكتش يوكيشن. كل اللي عليك في البداية أنك تسجل تسجيل مجاني. لو تبغى تشترك معاهم تقول له upgrade في مجموعة من البلانز فيتشرز مختلفة. لو تبغى تقدر تسوي سبسكرايب. لو رجعنا للهوم بيج، احنا اللي يهمنا في هذا الويب سايت اللي هو البلجن ستور. لو رحنا له بنشوف هنا كل الاكستنشنز الموجودة، ومن هنا نقدر نستفيد من هذا الفلترز، اما انك تبحث او تختار recent او popular، ومن هنا تختار اذا تبغى developer او author معين، ومن هنا تشوف كل الكاتيجوريز. يعني لو تحتاج مثلا شيء لللايرز بيسوي لك فلتر للاكستنشن اللي بتفيد في اللاير، او ممكن نقول له كل الكاتيجوريز. بعد كذا بكل سهولة هنا الاسم، اسم هذا الاكستنشن. من هنا طرق التواصل مع المطور او الاوثر، هنا يكون في فيديو او يوتيوب توتوريال عليها. تقريبا هنا في بريف عن هذا الاكستنشن، استخداماته، بعد كذا عدد مرات التحميل، ومن هنا تقييمه. وكل الاكستنشنز تقريبا بنفس الشيء. ممكن نضغط على داونلود مباشرة أو more information أو donate. من الأفضل قبل لا تنزل أي شيء تضغط على more information. بعدها بيفتح لك بصفحة ثانية مجموعة من المعلومات، ممكن فيديو أو صور بتكون ملحقة، بعدها اسم الأوثر، وتقريبا نفس هذه المعلومات اللي كانت في الصفحة السابقة. بعدها هنا برضو زيادة معلومات عنها. هنا في مجموعة من الفيديوز، وتقريبا يعني كل واحد منهم مختلف، بس أغلبهم بيحطوا نفس الشيء، فيديوز، صور. أحيانا يكون في بأسفل الصفحة ديسكشن أو مناقشة بين المطور وبعض المستخدمين اللي صارت معاهم مثلا مشاكل أو في أشياء ما بتضبط معهم، فبيتواصلوا مع المطور ويرد عليهم في هذه الصفحة بحيث أن الكل يستفيد. لو دخلنا على أي اكستنشن نبغى ننزلها ممكن نضغط على داونلود، بس من الأفضل أنه نروح من ريسورسز ونختار بلجن ستور داونلود. بعد كذا هنا في توتوريال وبيقول لك كيف تستفيد منه وكيف تحمله، لكن هو باختصار أنه تسوي له داونلود ناو. بينزل لك هذا الملف، تروح لسكتش اب، من سكتش اب تروح من ويندوز واكستنشن مانجر، بعدها تقول انستول اكستنشن، تختار الاكستنشن من داونلود وتضغط على open. بعدها تكون موجودة معاك. كل اللي عليك انه تختار اما disable او enable وتضغط على apply change. بتطلع معاك هذه التولز، تقدر تحطها هنا لو تبغاها دائما عندك، وتقدر بكذا تتحكم كأنك هنا في الويب سايت بالضبط. يعني لو ضغطنا هنا بيفتح لك الستور وتقدر تشوف كل الاكستنشن وتدخل عليها. هنا more information، download أو donate، وهذه كل الاكستنشنز ونفس الفلتر. هنا فلتر اللي هو الأوثر أو الكاتيجوري، تختار من هنا. وبعد كذا الايكون الثاني، هذا الايكون اللي هو الاكستنشن ستور أو المانجر لو تبغى تسوي install أو disable لأي منهم. والأخير اللي هو الاكستنشن اللي هو الاكستنشن مانجر. وآخر طريقة ممكن تثبت فيها الاكستنشن على السكتش اب، تروح من قائمة ويندوز ومن الاكستنشن مانجر تروح تضغط على هذا الزر الأحمر install extension، تروح للمسار اللي فيه الاكستنشنز، وبعدها تضغط على الاكستنشن تختارها وتضغط على open وتشوف هذه هي الفورمات للاكستنشن. بس تضغط على open بعدها بتظهر لك. تقدر طبعا تتحكم من هنا فيها بأنه enable أو disable، وتقدر بعدها تحركها وتحطها هنا. لو ما طلعت معك برضو هذه التولز ممكن تجي هنا وتحط عليها صح، أو من هنا تتأكد بس أنها enable. وقبل لا نختم هذا التوتوريال خليني أشارك معاكم المصادر اللي وعدتكم فيها ببداية الفيديو. الأول اللي قلت لكم عليه مجاني هو قناة في اليوتيوب، اسم القناة The SketchUp Essential لهذا الشخص، وشارح في هذه القناة كل شيء ممكن يخطر على بالك له علاقة في سكتش اب، من موديلينج ورندرينج واكستنشنز
layout وغيرها. وعنده قناة ثانية في اليوتيوب برضو مفيدة لو تحب تطلع عليها، اسمها The Rendering Essentials، بيشرح فيها مجموعة من السوفت وير زي لوميون وتوين موشن وغيرها من البرامج زي انسكيب فيري. لو تحب تشوف هذه القناة برضو جيدة وهي لنفس الشخص. أما المصدر الثاني هو موقع اسمه Learn Vray، الاشتراك فيه بيكون بفلوس، لكن جدا موقع مفيد لو انت بتهتم في الرندرينج والفيجواليزيشن. ما هو بس فيري لسكتش اب، برضو فيه فيري 3D Max وراينو. انا اشتركت في فيري سكتش اب، بيكون عندك المنهج مقسم 50 درس، في فيديوهات مع ملفات عمل، وبعد كل شابتر في اختبار، بس الاختبار تقدر تعيده وتكمل باقي التوتوريالز. بيعلمونك الأساسيات، كيف تتحكم بالإضاءة والماتيريالز ستيب باي ستيب. ولو رحنا للجاليري علشان نشوف أعمال الطلاب، هنا بتشوف كل أعمال الطلاب اللي اشتغلوا معاهم. كل الصور بصراحة واقعية والتفاصيل واضحة وجميلة. وبكذا نكون وصلنا لنهاية هذا التوتوريال وهذه السلسلة. أتمنى تكونوا استفدتوا منها، واعذروني لو في نقطة سهيت عنها أو ما شرحتها بالشكل المطلوب. لو عندك أي سؤال أو اقتراح اكتب لي في التعليقات، ولو تحبوا نبدأ في سلسلة لشرح السكتشوب اكستنشن let me know في الكومنتس. أترككم أنا هنا في أمان الله.